تعرف على هاتف Honor X8b الجديد كلياً. التقط أروع اللحظات بوضوح مع كاميرا بدقة 108 megapixels. استمتع بتجربة مشاهدة غامرة مع شاشة AMOLED بدون ضرر على العين من أجل راحة استثنائية عند المشاهدة. قوة تتخطى الحدود. احنا اخترنا المغرب لانه مطورين كلش بالرياضة بشكل عام، واشوف انه جاء استثمار كلش كبير. اليوم المغرب يلعب بشكل عالمي، فاحتاج البنات انه يشوفون يتابعون هذا التطور حتى ان شاء الله نوصل الى نفس المستوى اللي واصل المنتخب المغربي، وعندهم القاعات والمواقع مالتهم الرياضية كلش ممتازة، فان شاء الله نوصل الى هذه المرحلة. احنا كلش فرحانين بمستوى البنات، نشوف انه اكو تطور. اليوم يفتهمون مالتنا النظام، يعرفون شلون احنا نشتغل، ومن نطلب من عندهم هم كلش يفتهمون. ففخر كلش لي البنات يفتهمون مالت الحركات، مال التطلبات، ومالت الكرة الثابتة مثل ما قلنا. فكل شيء جاهز حتى من نوصل مالتنا المباراة يعرفون شلون يلعبون وشلون مالت النظام. فاشوف انه اكو تطور من بداية التجمع، من بداية التجمعات الى اليوم. اشوف انه عندنا هواية مجال، وهم اثنين يطلعون من كل group، وهم عندنا افضل ثالث. فاشوف انه عندنا هواية مجال بالمالتنا ال group، لانه هو مالتنا الهدف انه نوصل للصين. فاذا احنا نطلع الاول او الثاني او من هذا الثالث، هو اهم شيء انه ننجح. بس اكيد مالتنا الهدف انه احنا نطلع الاول، اكيد كان هاي نتيجة ممتازة. حتى نسوي فريق اكو شيء كلش مهم، لازم عندنا خبط من كل اللاعبات من كل المحافظات. هو جمع من لاعبات من عمر اكبر ومن عمر اصغر، لانه هو هيك نسوي فريق، نحتاج من الصغار ونحتاج ايضا من الكبار. فهو هذا اللي احنا بدنا نسويه. بس كل البنات عندهم مهارات عالية، وانا اشكر هاي اللاعبات يظهرون ويانا، واكيد لاعبات بغداد او من الشمال او المغتربات. اني اريد رسالتي لكل العراقيين انه يدعمونا، لانه هو هنا بدنا نمثل منتخب، بدنا نمثل بلد، فالعالم لازم يشوفونا، لانه هو العراق عندهم رياضة ممتازة، وحتى هم يدعمونا بكل مالتنا الخطوات. واكيد لكل البنات، كل بنات العراق يفتخرون ببناتنا بالمالتنا المنتخب، لانه هم يستاهلون.